كتير طيبة بتشهي القلب. Poulet suprême، دجاج غرقان بالكريمة والفطر، حوالي الكيلو من صدر الدجاج. بنغمرهم بالمي، بنحطهم على النار، من بعد ما تطلع زفرتهم بنشيلها. بنكون محضرين باقة عطرية، يعني شو ما عندكم مطيبات حطوا، بدنا المرقة تطلع كتير طيبة. من بعد ما يستووا بننسفهم، وبزيت الزيتون وقطعة من الزبدة بنقلي بصلة أو اثنين مفرومين ناعم، من بعدها فطر طازة، ملعقة صغيرة من الثوم المهروس، ملعقتين كبار طحين. من بعد ما يتحمصوا مع بعض نحط مرقة الدجاج يلي صفيناها، نص لتر من كريمة الطبخ، فلفل أبيض، جوزة الطيب وشوية ملح. بنرد عليهم الدجاج، بنتركهم يتسبكوا شوي مع بعض، بنرخي بالمرقة على قد ما بنحتاج، ما بدنا إياهم يطلعوا شداد. الله يا جنى، من الريحة بتعرفي الأكلة قد إيه طيبة. ومثل ما عم بتشوفوا بنقدمها مع الرز الأبيض، ما فيي خبركم قد إيه طيبة. وإذا بعدكم عم تحضروا لحد هلأ ما تنسوا تحافظوا عندكم الفيديو لتبقوا تجربوها. وأكيد بعد كل هيدا التعب شو لازم نعمل؟ لازم ندوق. جربوها وخبروني.